بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم خاوتي جبنا لكم بعض أسعار السيارات المستعملة في الجزائر. جبنا لكم إن شاء الله تشوفوا الصور والأسعار وأرقام الهواتف باش تتصلوا بأصحاب هذه السيارات. كما في البداية معنا هذه الداسيا لوغان ماشية 215,000 كيلومتر، معاها البطاقة الرمادية صافية ما فيها والو، اللون تاعها أبيض، صنع 2000، وعلبة سرعة يدوية، وفيها غاز اللي فيها masque في l'arrière و frein في le capot برك، وكلش مريقل على 10 على 10. وهذا رقم الهاتف اتصلوا به، هو طالب 170. والآن مع السيارة الثانية وهي 406 سنة صنع سنة 2002، فيها طاقة مازوت وفيها علبة سرعة يدوية وماشية 463,000 كيلومتر. هذه السيارة متواجدة في سطيف بالضبط في العلمة، ورقم الهاتف اللي يظهر أمامكم الآن. سيارة نظيفة ما شاء الله، وقال لكم فيها الموتور جديد محطوط. معلومات أكثر عليها والاستفسار اتصلوا بصاحبها اللي يظهر أمامكم الرقم الآن 0657 0448 93. الآن السيارة الثالثة من نوع كليو كلاسيك سنة صنع ثاني 2002، ماشية 560,000 كيلومتر، معاها البطاقة الرمادية صافية، اللون تاعها رمادي، وعلبة سرعة يدوية، وفيها الغاز، ونوع المحرك يظهر أمامكم الآن، وفيها l'avant بلاستيك معاود، ونقرة صغيرة في القصعة كما راني كاتبكم الآن. ورقم الهاتف يظهر أمامكم 0699 45 07 17. وهنا خاوتي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش تدعموا اخوكم ب like في للفيديو والاشتراك في القناة. ان شاء الله راح نحاول نجيبوا سيارات اكثر وانواع اكثر ان شاء الله، واللي يحوس على نوع محدد من السيارات او سعر ايضا محدد خلينا ذلك في التعليقات، وان شاء الله راح نقرأ التعليقات ونوصل لكم كل ما تحتاجوه ان شاء الله. السلام عليكم.